السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم عليكم. تعالوا نعمل احلى كنافة بالمكسرات، حلوة جدا ان شاء الله، وهتنجح معاكي وهتبقى طرية وزي الفل. معايا ايه؟ اول حاجة هنعمل الشربات مع بعض. 3 كوبايات سكر، عليهم كوبايتين مية. اهم حاجة ما تقلبوش عشان ما يسكرش منك من الجناب. وهنحط كوبايتين المية، وهتروحي بقى تسيبيه على النار لغاية ما يغلي كويس جدا، وبعد كده هنعصر عليه نص ليمونة. بس كده عندك عسل جلوكوز اللي هو الجلوكوز الابيض ده، حطي منه معلقة كبيرة. دلوقتي الكنافة دي انا جبتها وبيتها يوم في الفريزر، ودلوقتي هبتدي ان انا اكسرها. في الفريزر بتتكسر معاكي بسهولة جدا. لو انتي لسه جايباها بقى ومحتاجة ان انتي تعمليها على طول، قصيها بالمقص. معايا سكر بودر هاخد منه معلقتين. السكر البودر بيديها خرفشه وبيبقى حلو قوي. عايز تحطي سكر عادي اوكي، مفيش مشكله. ببتدي ان انا افركها كده. عايزه تحطي في المرحله دي السمنه، حطي. بس انا ما عملتش كده. هنشوف دلوقتي انا عملت ايه. ده انا طبعا الصينيه سمنه، وهبتدي ان انا احط الكنافه بتاعتي نصها بس. هفردها كده. نص كيلو الكنافه تحطي له كوبايه سمنه. الكنافه يعني سمنه، ويا ريت تكون سمنه طبعا بلدي. بجيب بقى صينيه اصغر من الصينيه اللي انا حاطه فيها، وابتدي اضغط ضغطه دي. بتخليها لك ما تبقاش متكسره منك، وتطلع معاكي قطعه واحده. وهنشوفوها مع بعض. دلوقتي هنزل بنص كميه السمنه اللي انا معايا كوبايه، هاخد نصها. وبعد كده تبتدي ان انت تشربيها كلها. وبعد كده هتحطي المكسرات بتاعتك. خلي بالك، لو انتي عايزه زي ما قلت لك تحطيهم من الاول على الكنافه كلها، حطي، مفيش اي مشكله. اهو بصي، زي ما انتي شايفه كده. هجيب بقى اي مكسرات عندك، زبيب سوداني، جوز الهند، ايا كان اللي انتي بتحبيه، بس حاولي تحطي في النص عشان ما يتحرقش منك من الجناب. حطيه. لو انتي ساعات كده المكسرات دي بتفرول مننا، حط لها معلقه عسل من الشربات اللي انت عاملاه. وبعدين حطيها في النص، مش هتلزق معاكي ومش هتفرول تاني. ومش هتقع. ساعات بتبقى فاصله كده بين الطبقه دي والطبقه دي. انا دلوقتي عملت ايه؟ حطيت نص الكنافه التاني، وهنزل عليه بنص كوبايه السمنه الباقيه. بس كده بتدخليها على درجه حراره 180 في الرف اللي في النص. وزي ما انت شفت برضو بتضغطي عليها هي. في الرف اللي في النص طلعت، بصي ما شاء الله، باللون الحلو ده. دلوقتي بقى هنزل عليها بالشربات البارد. والشربات سيبته يتقل. بصوا بقى سمكه عامل ازاي. هو ده القوام اللي انا عايزاه. شربات بارد والكنافه سخنه. وتبتدي بقى تسقيها كده. دايما كده نقول بسم الله، ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام، واحنا بنعمل اي حاجه كده بتزيد بركه. اهو زي ما انتوا شايفين تمام كده خلاص. السر بقى في ان هي تطلع معاكي طريه مش ناشفه، ان انتي تغطيها بفوطه، غطا وعليها فوطه. الحركه دي هتخليها لك ناشفه. انا بعمل هنا دلوقتي كنت بزقها كده عشان العسل يجي في كل حته. الحركه اللي انا عملتها بتغطيها وهي سخنه، وتحطي عليها فوطه، بتخليها طريه وتحفه معاكي. لو انت عايزاها بقى مخرفشه، متعمليش الحركه دي. هنبتدي ان احنا نقطعها اهو. معلش على صوتي عشان انا بردانه بس. بقطعها كده مثلثات. انت عايزه تقطعيها قطع اي حاجه. شفتوا ما شاء الله متماسكه.